باش دير حاجة في بلادنا بقرايه ما كاش منها. اللي خاصته طوموبيل يخلينا ال commentaire. السلام عليكم، معكم الهواجي عبد القادر، طالب commerce international، fac Alger 3 اللي عندها ملحقه في بن عكنون. كيفاش خيرت هذا spécialité؟ والله غير ملي كنت صغير دائما عندي هكذا توجه وحب ال commerce، ال logistique. Passionné بها. اي والله، هذا على خيرتها tout simplement. القراية سهلة صعيبه؟ اه سهله. سهله. سهله، ما تاسيستيش وطلع. الله يبارك. Est-ce que تخرج من spécialité هذه في les chances تاع travail؟ والله واش نقول لك، معرفه، شوية شطاره، شوية كذا، بالك تصيب خدمه. بصح en tout cas واحد ما يتكلش القرايه. انا بالنسبة ليا ما يتكلش القرايه، تحتاجها باش يكون عندك مستوى اكاديمي، اني معك، بصح باش تخدم بها ولا باش دير حاجة في بلادنا بقرايه ما كاش منها. واش تقدر تخدم بعدها ب spécialité هذه في ال domaine تاع travail؟ تقدر تخرجك لبزاف صوالح، تقدر تخدم في وزارة التجاره، تقدر تخدم في ال port، تقدر تخدم partout. Très bien. Je pense قلت لي باللي راني خدام دوكا في ال domaine تاع commerce في la Chine كذا منا، وشنو هذا ال travail؟ تقدر تحكي لنا عليه à peu près؟ انا عماه خدمتي حاليا في ال commerce راني ندير فيه، ندخل les machines industrielles من la Chine، ندخل طوموبيلات. اللي خاصته طوموبيل يخلينا ال commentaire. هذا for free. عندي network هكذا كبير شوية مع Chinese suppliers، مع les entrepreneurs اللي هنا في الجزائر.